هذا الخلق مع إيمان كالجبال هو الذي حرك سيف الله ليث الإسلام وفارس المشاهد أبا سليمان خالدا رضي الله عنه، فدمر جيش مهران الفارسي مع نصارى العرب بأكمله دون أن يخسر جنديا واحدا. يستسهل الصعب إن هاجت حفيظته ولا يشاور إلا السيف إن غضب. لما التقى جيش الإسلام بجيش الفرس مع نصارى العرب قال أحد نصارى العرب لمهران الفارسي: دعنا وخالدا، نحن العرب أعلم بقتال العرب. فقدمه مهران الفارسي ليتقي به. وكيف يجيء البغل يوما بحاجة تسر وفيه للحمار نصيب؟ ولكن وإذا الحمار بأرض قوم لم يروا خيلا بها قالوا أغر محجل. بلغت المقالة خالدا رضي الله عنه فعزم على أن يلقن المغرور درسا لكل مغرور، ويخبره أي رجال حرب هم المسلمون. وفي أنات القطات ووثوب الأسد قام عاشق المفاجآت، من لا ينام ولا ينيم ولا يبالي أوقع على الموت أم وقع الموت عليه، وقال: إني حامل عليه بعينه ومينه، فما كان إلا الليث أنهضه الطوى، وما كان إلا السيف فارقه الغمد. خرج إليه في جريدة من الخيل وهو مشغول بتسوية صفوف جيشه، وجيشه منشغل بالنظر إلى خالد ما عسى أن يفعل أمام عشرات الآلاف، وبينهم غارقون في دهشتهم إذ انقض خالد في أسلوب صاعق مفاجئ كالبرق الخاطف والرعد القاصف والريح العاصف على المغرور، فاختطفه من بين يدي جيشه كأنه ذباب طار في لهوات ليث، كذاك الليث يلتهم الذباب. حمله على فرسه كما يحمل الصبي الرضيع ليرجع به إلى المسلمين وحاله، فلو كنت حر العرض أو ذا حفيظة غلبت، ولكن لم تلدك الحرائر. ثم قال له خالد نفس مقالته: نحن العرب أعلم بقتال العرب. ثم قده بالسيف ورماه على الجسر وقال: هكذا فاصنعوا بهم. لله در أبي سليمان، انتضح بحره فأغرق وقدح زنده فأحرق، فصار حيهم ميتا وهذرهم صمتا، وجبالهم لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. لم يتحملوا الصدمة فلاذوا بالفرار، وضاقت الأرض حتى صار هاربهم إذا رأى غير شيء ظنه رجلا، فركبهم المسلمون يقتلون ويأسرون ويسبون، وهرب من هرب منهم إلى الحصن، ثم نزلوا على رأيه فدمر جيشه بأكمله ولم يخسر فردا من جيشه. لا يغمد السيف إلا بعد ملحمة، ولا يعاقب إلا بعد تحذير. بعض المواقف يا رجال حرائر، والبعض يا ابن الأكرمين إماء. ما جاء سيف الله من خمارة ما أنجبته الليلة الحمراء. حاله: أناضل عن دين عظيم وهبته عطاء مقل مهجتي وحياتي، فممتثل لله أسلم وجهه. يقول: أنا وحدي سأحمي ديني، بظهري ببطني بالذراع بمقلتي بجنبي بعظم الصدر حتى التراقية، على ذروة التوحيد تخفق رايتي، وتحت روابيها تصب دمائي. بمثل هذه الشجاعة في إيمان بالله ترتفع راية الله في أرض الله، وعندها يفرح المؤمنون بنصر الله. لا توهمه بعيدا، إنما الآتي قريب. لكن النصر لا يأتي جزافا بائنا عن مقصدي، لكنه بالصبر والإيمان للفعل الردي. يا قوم إن الله أكبر من جموع المعتدي، فامضوا على نهج الرسول وعزمه المتوقد. تجمل أيها الآسي وبث الخير في الناس، وقرب فارس الإيمان واطرد فارس اليأس، ليزرع دربنا وردا ويتحفنا بريحان، ويقطع مارد الأشواك في رفق وإحسان، ويسقي من معين الوحي عذبا كل ظمآن.